يعني لو معي نص مليون بشتريها هاي طبعا 2000 حصان. الله قديش في ناس. مرحبا واهلا وسهلا بالجميع، ان شاء الله تكون اموركم تمام. صراحه اليوم متحمس شوي زياده، اول شيء عشان زمان مش متصور او مصور وزمان مش طالع من البيت، صار لي بالاسبوعين بعد العمليه على ما تعافيت وعلى ما بديت امشي. الحمد لله الامور كلها تيسرت وهي اول طلعه لي للبيت. طبعا قبل اي شيء بدي اشكر كل شخص سواء بعث لي مسج او حكى معي تليفون او جاني على البيت، وما في احلى من هيك اول طلعه. اكيد مثل ما شايفين اول شغله لازم اروح اعملها احلى. صار لي اسبوعين لسه شعري مش مبين، بس شعري صار كثير طويل، ما راح اروح على بس دقني اظبط وضعي عشان بكره الصبح على مطار رايحين على جودوود فستيفال سبيد. هذا الشغله اللي كنت مخبيها عليكم لفتره، لكسس شحناها بس ما حدا عارف وين. بس يعني هذا فلوج عن مشوارنا لجودوود. واخيرا خلصنا من المطار. صراحه المشوار عن جد طويل، صرنا تقريبا 10 ساعات طالعين من البيت، ولسه هلا بدنا نطلع نلاقي درايفر برا ونحرك نسوق كمان ساعتين، نوصل درايفر ناخذ السياره ونسوق كمان ساعه ونص. تخيل قد مشوار طويل. فهي سيارتنا اجا عند لكسس تويوتا بعتين لنا حد يجي ياخذنا ونروح يودينا على السيارات راب 4 ونكمل. نشوف لاند كروزر بيو كي هلا بالوقت الحالي مع اسعار البنزين مشكله والله. هاي بقول لك فلها صار 180 دينار كانه. وصلنا اخيرا للسيارات اللي حطونا اياها تويوتا يو كي. شكرا طبعا لتويوتا يو كي عشان يحطوا لنا السيارات الفتره هاي. الحمد لله طلعوا هايبريد وطلعت هاي لاند كروزر ديزل، يعني لو كانت بنزين كانت نكبه. فالمهم جينا ناخذ سيارات من هون ولسه بنحضر كمان لوكيشن تقريبا ساعه وين الاوتيل رح ناخذه ساوثهامبتون عشان جنب البورت. فهنعمل نروح هناك نعمل تشيك ان بكره الصبح نروح على البورت. اخيرا وصلت السياره مثل ما شايفين وراي بعد معاناه، حتى لما فوتها هون غلبنا. هلا جابوها على درفت خانه، منطقه درفت خانه، بس حنغير شوي عشان نحن منطقتنا فوق عند ريد بول ستيشن. فنزلت البطاريه تبون الشحن تركين القاطع مفتوح، فنزلت البطاريه نشحن البطاريه نطلع فوق عند المحل لازم يكون موجود. نشيك الشغلات اللي بدنا نشيكها، نظبط الستيكر، نظبط كل شيء لازم نفوت نسويه قبل الاسبوع الماضي، وبكره الصبح اول رن لنا. وهي مارتن هون بدنا نعبي جرات النيتروس، ما لحقنا نعبيهم، جايب جرة نيتروس كبيرة هلا بنقله من هون لهون ونكون جاهزين. هلا حنودي السيارة لفوق باركينج تاني نرتب الامور. فمثل ما شفتوا هلا جبنا السيارة بعد اخر النهار، شايفين كل شيء مسكر حوالي، ولا حدا ضايل ولا حدا هاي، بس يعني اريح لنا للشغل صراحة. بس الشغل اللي هلا عم نسويه المفروض نعمله قبل 4 ايام على اساس السيارة توصل قبل، بس هينا عم نسويه اخر لحظة. هارون وعمار بلشانين تشيك السيارة، نغير زيت، نشتغل شوي بالنيتروس، بدنا نغير بنزين كمان، كان شغالة اثانول هلا شغالة على E85 بنزين موجود هون. ف لأن طويل شوي، اتوقع بدنا ساعتين 3 نروح شوي متاخر. بكره الصبح اول رن الساعه 8:30 الصبح.
فخلصنا اول رن لليوم. هو اليوم ثاني يوم جودوود، بس انا بالنسبه لي هو اول يوم عشان امبارح ما كنا موجودين. السياره وصلت بالليل يا دوب لحقنا. طلعوا وراي شو في، كلها سيارات ليجندري كارز كلاسيكس. انا حطوني بجروب تبع الكلاسيكس بالغلط اليوم، بس المفروض اكون مع جروب تبع الدرفتنج. طلعوا وراي هون، بس الحمد لله اول رن كانت منيحه. شوي كنت خايف من السيارة عشان غيرنا فيها كم شغلة وشحناها، ما جربت السيارة، بس الحمد لله أمور تمام. بدنا ننزل نشيك اللوجز نتأكد كل شيء تمام، نشيك اللوجز نتأكد كل شيء تمام. وعلى الوحدة كمان 4 ساعات عندنا كمان رن يعني، فالحمد لله أمور تمام. The car on, sets off those sensors perfectly outside the house, all drops his wheels on the grass, doesn't knock the barrel over though, does a perfect job. Now he's going to enter into an area where there's a bit of freestyle, so he can do what he wants, he can impress the crowds, and as we said, the more influence we are by the crowd here at Goodwood, the more we will score him, and he's going to come absolutely flying down, keep that car on circuit perfectly as he comes past the commentary tower through Morecambe, and the Daham not messing around. Well, that was absolutely fabulous through Molecombe, all the camera phones up above people's heads as he goes past the crowds in the grand. Driver from Jordan will make it through. There we go. Already lighting up the tyres. Oh, see the way he used the foot brake there to hold that car on angle, gets himself nicely round the wall line, lights up everyone. Oh, and takes down the barrel. Too close. He's gone and spoilt it for everyone now. Yeah, trying to be a little bit too greedy. Parks the car. Now, I don't know about you guys. That is action camera work. وصلنا على ثاني يوم، ثالث يوم اكشلي، ثاني يوم بالنسبه لي. الحمد لله امبارح الامور كانت تمام، السياره ما في مشاكل، ممتازه. بس يمكن شوي الريشيو كان غلط، وكل رن كنا عم نحسن التيون تبعها عشان غيرنا بنزين. بس بفرجيكم شغله، قديش في ناس هلا الساعه 7 الصبح، الساعه 7 الا ربع حتى، طلعوا قديش في ناس هون باركينج. طبعا هدول كلهم هون بيناموا 3 ايام هون، بيستاجروا هدول الار فيز، ببيتوا هون 3 ايام 4 ايام. كان المفروض ناخذ هيك شيء، بس الاسعار كانت خياليه، كان 3500 باوند باليوم. نروح هلا نعمل ثالث رن لنا. امبارح كانوا عاملين زي كومبيتيشن درفت خانه اسمها، بس صراحه ما كنت فاهم شو لازم اعمل، ما اعطونا بريفنج، ما اعطونا شيء، بس نزلونا. بس هي بالنهايه الشو، بس هلا شوي فهمت الفكره. هي حاطين بارلز لازم نمرق من عندهم، عليهم سنسورز، لازم نضوي السنسورز هدول. وبنفس الوقت كان في فري ستايل درفتنج، في باركينج، لازم نصف السيارة، يعني لطيف حلو، كانت شوية أجواء حماسية للجمهور. طيب نروح هلا السيارة نتأكد أموره تمام، وننزل جولتنا هلا كمان ساعة. واليوم رح أعمل لكم جولة عن الفستيفال كله. امبارح قبل امبارح ما لحقت. طبعا هون في باركينج تاني للسيارات، خلينا نحكي مميزة. طبعا بحياتي ما شفت كمية بي ام دبليو امز ببلد واحدة هالقد. هدول طبعا كلها سيارات ناس جايين تحضر، بس سيارات مميزة، فممكن تفوتوا تشوفوا. صراحة السيارات تبعون جايين يحضروا في منهم أحلى من اللي برا. نحن بنتجه لهون. هلا بفرجيكم وين المنطقة تبعتنا. هلا نحن هاي هي المنطقة تبعتنا، شايفين هاي كوشوكون الوقت بقولوا مظبطينها. هاي قطعنا هناك نعملها مسحة نكمل. هاي كمان سيارة كثير حلوة، فورد أسرع فان كهرباء بالعالم، هاي 2000 حصان. مين عنا جنبنا كمان هون؟ ترافيس باسترانا. هلا بفرجيكم سيارة هلا بس. شايفين هون منطقة ترافيس باسترانا، طلعوا السوبارو هاي موديل 1983 بس خيالية. هاي طبعا عاملينها سوبارو موتور سبورتس يو اس اي. بفرجيكم اياها شوي من هون. عليها موتور اظن 800 حصان يمكن. طلعوا من جوا كيف. انا بفرجيكم اياها من الجهة الثانية.
بحب الشكل هذا صراحة. وعلى البريكنج هون عنده اير داينامكس بيطلعوا عشان يوقفوا السيارات صراحة. حنزل لكم فيديو يمكن سريع عليها حلوة. هدول سيارات ناسكار كلهم. أنا مش كثير محبين ناسكار بس منظرهم حلو. سيارة كمان كوشوك، هاي أغراضنا هون. هاي فيها 11 سبير كوشوك القديم. فشايفين وراي مثل شايفين هاي الهولدنج اريا. هاي سيارتي هون وهون بيجي بصفوا كل السيارات قبل ما ينزلوا تحت على الهيل. ننزل من هون كلياتنا ننزل تحت. هلا برجيكم شوفوا السيارة كيف يعني وبس. برجيكم السيارات هلا موجودين هون نازلين معنا طلعوا كلاسيكس. هلا بالعادي بيكون كله سيارات دريفت بس انا عشان مع الباتش طبعا مش دريفتنج فالوحيد منهم يعني طلعوا غريب اصلا منظر السيارة هون. بس هلا بطلع لفوق على الهيل وبلتقي مع دريفترز كل واحد بينزل لحاله يعني. اوكي فخلصنا هلا بشوية درفت خانة. الجولة الثانية هي كانت اليوم. الحمد لله نقاطنا اول اعلى نقاط بس كسرنا جير حق علي. وانا عم بصفها بالغلط حطيت ريفرس بدل ما احط نيوترال فكسر الجير. كسر عندنا الثاني والثالث حتى بالجولة نفسها بتشوفوا اجيت احط ثالث سيارة مشيت بعدين وقفت بعدين رجعت مشيت. هاي الشباب وراي شايفين هاي هون بلشوا فرط. انا رايح على البول في عشاء يصير لكل الدرايفرز. فخلصنا هلا نروح نجهز ونغير ناخذ شاور سريع ونروح على البول. ان شاء الله يكونوا خلصوا هون. مش متاكد اذا حنلحق ولا لا عشان ما في عندنا قطع سبير له هذا ار اس 90 ما حدا هون عنده قطع سبير ار اس 90 ف يعني عم نشوف شو نسوي. نروح على البول ننبسط شوي وبكره ان شاء الله نزبط امورنا. فهلا جينا بدلنا جهزنا امورنا. هلا في العشاء اللي بيصير لكل الدرايفرز. عشاء واغاني فرقه من القدام مرات بكون في فايروركس. فرايحين انا ايوه رايحين على العشاء بعدين نرجع نشوف الشباب شو صار معهم بالسياره. هذا هو الجودوود هاوس جوا هلا هون نفس محل العشاء. شايفين قديش في ناس كله هدول درايفرز. اوكي هربت انا شوي صراحه من العشاء. رحت اشيك على السياره صراحه حتى مش قادر اكل. انا هاي مشكلتي بس يكون في مشكله بالسياره خلص بتعرف اسوي شيء. رايح هلا ارجع اروح الشباب اشيك عليها شوي كمان نص ساعه ببلش الفاير وركس كله فبكون لحقت ارجع هني. باجزي كمان هون صار عنده مشكله بالسياره. الدف كانه انكسر. السلفيه هاي خبطها لقلب بس فشكله بيصلحوا بودي. فايه الشباب هناك نروح عليهم. شغالين بالجير هلا هون. جيت مريت سياره مرفوعه ما في شحوش فنحطها على العجال. المشكله انه قربت ليل شاركي بدنا نلحق. اوكي خلصنا من الشباب ما في اضاءه كثير منيح ورجعنا على البول. شايفين وراي رح يبلشوا كمان شوي الشو نخلص نرجع شباب كمان مره. فخلصنا هلا من السيارة. طلعنا من العشاء بكير شوي حضرنا شوي وروحنا. رجعنا على السيارة الحمد لله خلصوها. يعطيهم العافية عمار وهارون صار لهم يمكن 4 ساعات شغالين بس أكثر 5 ساعات
واجا مايك الميكانيكي كمان، والتيم مانجر تبع جيمس دين كمان صراحة ساعدنا، لولا ما كان زبطنا الجير. فالأمور تمام، جربناها بس نلحق نروح ننام، باين عليه التعب، نلحق نروح ننام وإن شاء الله نعمل جولة حلوة بكرة. شايفين هلا كل السيارات تجمعوا، خلصنا نطلع بالسيارات برجع بنزلونا تحت. خلصنا الرن تبعتنا، هلا بننزل. طلعوا كمية الناس. فمثل ما شفتوا هلا صورت لكم الجهة هاي كلها. هلا رايحين على الجهة الثانية، يمكن الجهة الثانية أكبر من هاي لسه، يعني في دوب واحد لحق يلفها كلها. في جسر بين التراك راح نطلع عليه، نروح على السايد الثاني افرجيكم تويوتا ولكسس واغلبيه الشركات الكبيره على الجهه هاي. على الجهه اللي هلا كنا فيها اغلبيه السيارات المعدله والغريبه بكونوا صافينهم للديسبلاي، بكونوا نازلين يسوقوا يعملوا رانز. نروح على السايد الثاني ونشوف شو في هناك. طلعوا كميه الناس قد ايه، فل كله المحل، مدرجات فل، هون ناس كله. بعرف قد ايه العدد بالضبط، شيء خيالي بيجي بالاربع ايام هدول. شايفين اول ما ننزل في هون الجودوود شوب، هون بنشتري تي شيرتس اي ميرشندايز لجودوود. طلعوا هناك الجمهور، في كمان ناس والله مش عارف امشي. هون كمان لسه في ناس، هون فل صراحة. يعني انا لهلا مع انه اجيت 2019 بس كمية الناس اللي هاي السنة مش طبيعي كثير، يعني لهلا مش مصدق انه في ناس هالقد بيحبوا السيارات. يا ريت بالشرق الاوسط تصير هيك الكوميونتي، ناس اكثر تصير تحب السيارات، بس ان شاء الله نوصل المرحله هاي. فهاي هي الالف اي كونسبت، شايفينها صراحه مغطينها، مستاهله. سياره كثير حلوه، بورجيكم من ورا كيف. سياره الكتريك لسه ما طلعت، طلعوا من ورا مش عارف تلقطوها. مفروض تكون 1000 حصان من 0 ل 100 باقل من 3 ثواني. الله شو حلوه. صراحة كثير حلوة هاي الألف اي، كثير حلوة. بيحكوا من هون السنة الجاية أتوقع المفروض تنزل. شوف شو عندهم، نزلت السوبرا المانيوال الجديدة، حلو صراحة. واحد شوف شو وضعها. ليتهم هيهم طلع ما عندهم ستيشن، بس صافين السيارات الجديدة وبس. غريبة. ف هاي الاي 90 سوبرا الجديدة جي ار، بس أظن هاي غير عادي. الكتريك افنيو وراي فوق، هاي شكلها كل شيء له دخل بالكهرباء، انا ما لي مصلحه فيها. نروح ندور على تويوتا. شايفين هون كل شيء له دخل بالكهرباء، كل شيء اللي هو اتوقع وين العالم متجه. صراحه كثير الشركات عم يزبطوا بالالكتريك، يعني بعد ما تسلا نزلت شغلات عجيبه صار في كثير منافسين لها، شغلات حلوه صراحه. كثير كبير المحل، مش قادرين نشوف كل شيء. هون شكله منطقة سوبر كارز، بس هاي صراحة لفتت نظري كثير. اللون هذا أنا بموت فيه، الأخضر من جوا. هاي لامبورغيني، طلعوا السيارات حاطينها صراحة كثير حلو. هاراكان كونفرتبل. هون هلا البوث تبعون، فينا نحكي قطاع التعديل، يعني عندكم هون الكن، في هنا كينن. هلا نروح نشوف بوث كينن. كينن 30 معنا سبورت السنة هاي واللي بعدها إن شاء الله. نشوف شو عندهم. فهذا بوث كينن هون، صافين لانسيا ما شاء الله كثير حلوة، كثير حلوة. شكلها 4 دور محولة 2 دور، بس جدا حلوة.
وسيارة باكزي هاي الجديدة نافارا بموتور R35 GTR حلو لطيفة طالعة. هاي شايفين لكم آكل هون، ماونتيون هناك، في كتير CT كاربون فايبر. صراحة أنا هاي الشغلات بحبها شوي أكثر لما أروح أشوف السيارات ستوك. زين ناخذ لفة سريعة هون ونشوف شو الوضع. اللي ما بيعرف كمان بجود وود بيعملوا مزاد، الناس بيجوا بيبيعوا سيارات، طبعا مش كل حدا، بس في أماكن معينة تروح تشتري سيارات نادرة ما في منها كلاسيكس. في مزاد بصير كمان على سيارات ثانية مثل السوبر كارز وكل شيء. بس يعني بحاول أغطي لكم قد ما بقدر، بس صراحة مستوي مبين علي امبارح نايمين 3 ساعات فبين من صوتي. طلعوا قديش تعبى كمان. نرجع الجسر نطلع فوق ونروح على جهة الكاثيدرال. سيارة هلا اتوقع رح تعمل ريكورد، رح تكسر اسرع وقت اللي هو كان بفي دبليو الكتريك. هاي شكلها رح تكسر الريكورد قريب كثير. كسر الريكورد اول 39 ثانية. هذا كسر الريكورد كله، يعني على احسن رقم بنجاب من اول ما بلشوا جود. هاي طلعت تمشي بالشارع. هاي كسرت الريكورد. هلا السيارة الالكتريك طلعوا عليها النمر، تمشي فيها بالشارع بتسوقها عادي ولا كان في شيء. طلع عليها من جوا، مش عارف مين المجنون بده يمشي فيها. هاي طلعت الكتريك تعمل من 0 ل 100 بثانية 1.4 سكند و 1.5 سكند، وعليها مراوح من تحت السيارة لما يشتغلوا بيعملوا داون فورس 2000 كيلو جرام. تخيلوا جنون. هون طريق لمحل ما بالعاده المفروض نصف، بس عشان مرة ما بعرف السنة هاي حاطين لنا بالستيشن تبع ريد بول اللي هو المين ستاند. اكيد احسن، في ناس كثير اكثر هناك، بس حلو هون يقضي واحد حوالين درفترز. وهاي هي الكاثيدرال. هون سيارات WRC رالي، سيارات دريفت، باكزي GTR R35 عليها موتور جدا غريب. V8 سنجل تيربو قاعدت اظن هاد GTX 45 رهيب. هلا حنرجع لكم على هدول. هاي كوربت عليها موتور روتري، كاربون كابلر كامله طبعا. هاي لاكسل درفتر هون بينزل. هاي اللي خطفت الاجواء اظن خلال 4 ايام. ليبرتي واك S15 طلعوا قديش عريضه، طلعوا السبليتر الامامي. والغريب انه عليها موتور روتري كمان، 4 روتر توين تيربو. صوتها كثير حلو، صورت شوي منها، صوتها كثير حلو، شكلها كثير حلو كمان. تحسها عن جد JDM على الاخر. برضه هاي كمان حلوه، بين ستوك كثير نظيفه. سيارة مارتن ريتشاردز هاي كان نازل عليها، كثير نظيفه، يعني واحد بيستعملها بالشارع قد ما هي نظيفه. هاي تاسا كمان خطيبته لمارتن برضه بتنزل دريفتنج. هاي سيارة كيفن كوين. كيفن كوين دايما معروف هون من انظف السيارات اللي بيساوي صراحة، ومجنون سواقة. هاي يعني ما في داعي نعرف، جيمس دين E92 تبعته يورو فايتر. وعندنا بول سميث كمان هون على 86 كمان نازل من بريطانيا. هاي سيارة اكسل. بس هدول السيارتين اللي انا طفولتي اعتمدت عليها. في شغله كثير ناس ما بتعرفها واقرب ناس علي. انا هاي كانت سيارة احلامي وانا صغير. حتى الايميل تبعي وانا صغير كان STI اللي هو سوبارو STI 555 اللي هو الليفري هذا المعروف. وهاي سيارة جديدة برو درايف نزلتها اسمها P25. نازلين بس 25 وحدة منها بالعالم، وحقها 500,000 دينار، حوالين 500,000 دينار. كثير حلوة، بيست على 22V. عليها سيكونشال جير بوكس، حتى بهذا شفت جير بوكس بتعمل 400 حصان. هاي سيارة الأحلام. يعني لو معي نص مليون بشتريها هاي. طلع شو حلوة، طلعوا من جوا كيف البادل شيفت هون. طبعا هيك اب شيفت، ولقدام داون شيفت. طلع كيف ما في هون. حلوة هاي النوب كمان عاملينها. طلعوا شوف اذا فينا نفرجينا الانجن بي. طلعوا من ورا. انا بحب شكل 22V عشان هاي الشغله. عليها محرك 2200 اللي هو محرك الاي جي 257 2.5
دي ستروكت ل 2.2 ما قبلوا يفرجونا الموتور، ما بعرف ليه، اسرار، بس كثير حلو السيارة. فخلصنا هيك تقريبا، نقدر نقول فرجيتكم 70% من الجودوود فيستيفال سبيد. صراحة ميت ألفها كلها، كان بودي بس ما كان في مجال. هاي أكثر منطقة عجبتنا صراحة، الناس لطيف بكون صافون بس ما ملاقينه، لكنه طالع هلا عم بيعمل الرن تبعه. نرجع هلا عند الريد بول ستيشن، نضبضب أغراضنا، نجهز السيارة عشان نروح نصفها عند جماعة أصحابنا. يمكن خليها هون شهر شهرين، ما بعرف صراحة، عشان فعليا ما في لها لازمة هلا من هون لشهر 10. اوكي هلا وصلنا خبر رح يطلع لنا جائزة صغيرة، فزنا درفت فان راوند 2 اللي هو كان امبارح، يعني طلعنا بشيء حلو. بس اهم شيء صراحة انا شو مبسوط فيه هون الناس الجمهور، يعني تخيلوا طبعت 2000 وشوي حتى اوتوغرافز ولا وحده ضلت. الحمد لله خلصنا هلا من جودوود فيستيفال سبيد، اسبوع كثير كان حلو، متعب بس مستاهل. مثل ما شايفين وراي خلص خلصنا، الدنيا الصبح فضيت المنطقة كلها، ما ضل غير سيارتي وسيارة ناسكار يمكن صار في هناك. طبعا نحن نشكر الشباب هون الباستور، اجوا حملوا السيارة والأغراض وراح ودوها عندهم على الكراج، عندهم شيء كثير حلو. المرة الجاية بس اجي حفرجيكم اياها، عشان كثير طلع موضوع غلبة واحد يلاقي محل يصف سيارته، خصوصا لما يكون معك تايرز وصندوق عدة واغراض وتعسبير غير السيارة. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم الحلقة. خلصنا من جودوود فيستيفال سبيد، ثاني مرة بنجيها، الحمد لله مشيت كل شيء على خير. ما تنسوا تعملوا لايك وسبسكرايب، ان شاء الله بشوفكم الحلقة الجاية.